ازيكم ازيكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ هاي اللعبة بس انها مخيف اصلا. وانا مش عارفة شو كيف هذا، مش عارفة اللعبة هاي بس بخوف. هاي ميرفون، ليش اسمه هيك ميرفون؟ مش عارفة. طيب ليش انا ولد؟ ليش انا ما في شعر يعني؟ وانا ضحك هيك يعني. ليش انا ما في شعر؟ شو هاي؟ wow اوف wow، والله انا بدي اشتري. كم درهم هاي؟ okay مش مشكلة، او لا لا. طيب خليني بدي روبوت كتير، مش مشكلة. شو هاي يعني؟ احب الضرب. okay شو هذا؟ انا احب الزهري اللون. okay اوف مخيف هاي اصلا. طيب شو هاي؟ كنت اوه يما شفت في صورة. wow هذا حتى صورة جديد روبوت، مش عارفة يمكن حتى جديد. okay مش شايف. okay مش مشكلة، يلا. هاي okay لو سمحت يمكن بعد ليه ما تزبط؟ هاي okay. يما أعوذ بالله من الشيطان. شو هذا الصوت؟ بخوف هذا الصوت. سامع صوت زي اللي تمشي الناس يعني. ايش هاي؟ شو هذا يعني؟ ما في شي. okay هاي بس هيك يعني مش عارفة. يلا شو هاي؟ أعوذ بالله من الشيطان. ولا كان هذا كان مخوف. يمكن سامع هاي. وين راحت؟ راحت هيك يعني. وين امشي يعني؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، خوفني. وين راح؟ هاي بس وحش يفوت الا الناس يعني. يما كان خوفني الصوت هاي مخيف اصلا. wow مش مخيف، سهلة جدا لعبة. طيب خلاص يلا هيك امشي بعدين هون كان سهلة شوي يعني. okay ماشي. بعدين هاي هيك يعني لعبة ماشي. بعدين امشي هون، انا ما في شعر. مش مشكلة مش مشكلة، بس انا مش ولد انا بنات. ايش هاي؟ funny game 1 يعني مضحك اللعبة 1 من الرقم يعني. بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ. يلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شو هاي؟ كان مخيف صوت. ليش سكر؟ شو هاي؟ ما في وحش. يمكن في وحش والله، يمكن يعني. ايوه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خوفتني شيطان، خوفتني صوت. هذا مخوف. okay نحاول لعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. في وحش هون يمكن، صح؟ وين وحش؟ هي صح هون كان. انا مش عارف كيف هي وحش ذهب هون. كان هذا شيء عن وحش. يما خوف هاي، ليش هيك؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله يما. أعوذ بالله. ليش أنا مش مشكلة، نحاول آخر مرة. إيش هاي؟ كم درهم هاي يعني؟ خالي، ليش خالي هيك؟ طيب مش مشكلة. شو هاي؟ لا بسم الله الرحمن الرحيم. آخر مرة يمكن راح تكون سهلة سهلة يعني. بعد وين أروح دوري؟ ليش أنا بطيئة؟ مش عارف ليش أنا بطيئة. أنا هون دهي. ليش الناس راحت؟ يمكن أروح دهي. ليش ما في وحش؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ما بدي أطلع عشان أخسر. تمام والله. إيه الناس راحت هون. طيب أنا بدي أمشي معك. مش عارف كيف أنا هيك. هذا لعبة مخيف والله. وحش والله وحش يجي علي. هون okay. هذا وين؟ أي هون والله. طيب. هي صارت. أعوذ بالله، كان قريب. طيب يلا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ لعبة بعدين ولا تخذ، مش مشكلة نحاول. يلا. نسيم ما كان لبست هاي. okay مش مشكلة. يلا يلا يلا، بعدين هيك. ايوه صح، يلا بعدين ايوه. طيب بس ليش هيك هاي؟ مش عارفة ليش هيك. مين هذا؟ يمكن وحش عمل هيك، مو يمكن. يلا ايش هاي؟ funny game two. لا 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 لا، هذا أصلا بده وقت. لا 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 لا، ما تعرف لا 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 لا. الحمد لله. يلا ايش هاي؟ okay بسم الله الرحمن الرحيم. شو هاللعبة؟ البيت هاي. ماشي يلا يلا، امشي امشي امشي. يلا اخذها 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 اخذها. احمر سهلة. اخذها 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 اخذها. لا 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 لا، اوف كان قريب. شو هالخوف؟ شو هذا أسنانه؟ عاد بخوف هاي يما. بس ليش هلا ما في حدا؟ مش عارفة. okay بعدين وين أروح؟ هون يا مرحبا هاي. طيب هون يعني بعد ايش؟ بعدين هاي. لا كان قريب بس مش مشكلة. هذا هاي بدهم وقت 5 دقائق. طيب يلا يما، ليش ما في؟ شو هذا؟ يمكن نسيم ما عملت هيك، بس مش مشكلة. شو هاي؟ funny game 3. طيب هاي بدهم دقايق شي. طيب مش مشكلة نحاول، سهلة. أنا أحب الصوت. يلا يلا لسه بعدنا. يلا هي. يلا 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 يلا. شو هذا ال game بخوف؟ أعوذ بالله من الشيطان. لا لا لا، ايوه هي. لا إيه. خلص وقت. إيه تمام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إيه. طيب مش مشكلة. هون هون هي هون سهلة. إيه. بس يا بيت علي. إيه. يا حبيبي يا حبيبي حبيبي. هون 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 هون. بطيئة سهلة. ليش هيك؟ هاي مش يعني، بس مش مشكلة. مش عارف كيف عن كيف عن، بس حلوة اللعبة هاي يمكن يعني، بس بخوف يعني، بس مش مشكلة بخوف يعني شوي يعني بخوف. سمعت صوت هاي مش عارف عشان هذا صوت أنا. okay بعدين ها مش أنا عارفة مش عارف مش مشكلة. شو إيه شو هاي شو شو عم تاكل حلو؟ طيب ادخلي داخل انت قال هي بس مش عارف، بس سهلة يمكن يعني شوي سهلة بس بخوف هون يمكن صح. ليش هيك؟ الله أعلم ما في حدا. مش عارف، يمكن النت ضعيف، مش مشكلة. وين أروح؟ هون. يا حبيبي صعب. طيب بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نبدأ. يا خسر، صعب هاي جدا. نحاول. لا شكرا، يلا. تماما، صعب جدا. خسرت، صعب جدا. ليش؟ مش عارفة والله، صعب. نحاول آخر مرة، أو مش آخر مرة، بس هاي صعب. كيف هيك يعني؟ هيك. لا. كنت أحاول جاهز. إيش هاي؟ لا شكرا. هيك. يما شو هاي؟ أوه شو هاي؟ سبحان الله. هو حيحلك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله صعب. شو هاي؟ صعب هاي تحكي، هي تحكي ما بعرف إيش. okay يلا صعب جدا يا الله، شو أعمل يعني؟ يا الله صعب، لازم نعمل هيك يعني. شو هاي؟ what؟ مش عارف. okay خلص. يلا والله صعب جدا، صعب والله. خسرت، صعب جدا، عم بعرف انها صعب. شو اعمل يعني؟ خسرت تمام والله. شو اعمل يعني؟ خسرت تمام والله، خسرت كتير، خسرت يعني. يا الله كنت أحاول كتير، لكن هو كنت صعب. يا الله صعب، شو أعمل يعني؟ خليني أشتري أحسن. صعب يا الله. هيك يمكن هيك، لا خطأ، لازم تمشي تمام. يمكن صعب والله. وقف، لا أخ هذا صعب. طيب خليني نشتري، ليش أعمل؟ لا ما بدي شكرا، أنا بدي يا سلام. صعب والله. يعطيها أحسن كم تروحين؟ لا ليش أنا أشتري؟ مش عارفة. صعب. فوكس. يا الله صعب، ليش؟ يا الله. ليه خطأ؟ كان صعب جدا يا الله، شو أعمل يعني؟ أنا مش عارفة، صعب جدا. نحاول آخر مرة يعني، يا رب تنجح يا رب. حسب صعب يا الله، ما بتعرف طيب والله راح تنجح ممكن يا رب. يا الله يا الله. طيب خليني نشتري لكان، خليني نشتري، بدي آكل. okay أنا بدي، شو بدي أنا أشتري؟ هاي كم درهم؟ okay هاي من، هاي إيش هاي؟ يعني اشتغل لا كم ترحم هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني انا اشتغل او لا؟ والله حتنجح، ليش لا؟ كان صعب كيف هاي يعني؟ أنا صعب. يلا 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 يلا. ليش هيك هذا؟ هاي شاحنة بطيئة. يا الله الله يا الله، صعب صعب صعب. ليش؟ الحمد لله. طيب خليني نشتغل، شو أعمل يعني؟ خلاص خليني أشتغل، شو أعمل يعني؟ والله صعب. خلاص خليني أشتغل، مات فلوس روبوت. والله كان صعب جدا. يا الله خلاص اشتريت، مات روبوت، كان صعب. هاي ليش هيك؟ أحسن، عشان صعب والله. شو هاي كان صعب. الحمد لله مبروك. بعدين أي هون ولا هون؟ ممكن هون. الحمد لله خلصنا. ما خلصنا، شو هذا؟ أنا ما فلوس. أعوذ بالله من الشيطان. يلا مش مشكلة، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا. خلصت الحمد لله. شو هذا كان صعب والله. الحمد لله صعب. يلا نفتح funny game 1، إيه 4 قصدي. شو هاي؟ يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يلا هاي. طيب يمكن ايه شو هاي؟ ما تزبط. طيب خلاص. يما شو هذا؟ مش عارفة والله أعلم. صعب، مش مشكلة، نحاول آخر مرة. خلاص ليش أنا أستخدم؟ يا الله يا الله شو هذا صعب. يا الله آخر مرة لو سمح يا رب خليني أفوز. والله كان صعب. شو هذا صعب يا الله. ليش أنا ما أستخدم هاي يعني؟ يما وين أنا؟ واو الحمد لله أحسن. يا حبيبي أحسن أحسن الحمد لله ربع. مبروك. أعوذ بالله. أحسن أحسن أحسن. شو هذا بخوف ليش هيك؟ يلا وين هون؟ الحمد لله أحسن. أحب هاي حلوة أحسن. أحسن. يلا شو هاي؟ وين هون يعني؟ ليش هذا؟ وين رايحة هاي؟ مش عارف شو هذا اللعبة. يعني ما خلص لعبة؟ طيب مش مشكلة. يلا هون بعدين أجي هون يعني ماشي. شو هاي صعب أو بسيط سهلة يعني. ليش أنا ما استخدمها؟ لا صح، لا يمكن. أعوذ بالله من الشيطان، شو هذا؟ طيب سوسي ليش ما هاي مات صح؟ ولا أعوذ بالله من الشيطان، أنا فكرت إنها مات. شو صعب، أنا فكرت إنها مات، إنها مات. أوف شو هذا مخوف. لا مش مشكلة، نحاول أوف قريب يا حبيبي. يما شو هذا بخوف. يلا خلصنا الحمد لله. بخوف. أوف. بس هي ما في شيء يما بخوف، قبل ما في شيء يصير بخوف. شو هاي فني خمنتها؟ شو هاي كيف هاي اللعبة؟ كم خلص هاي سويت؟ نعم. طيب مش مشكلة. طيب خلص. يلا الحمد لله. يلا. أنا أحسن. أحسن، مع السلامة. طيب هذه بس خس، بس خس اللعبة. أحسن. يلا وين أول قطار؟ هون يعني؟ ماشي هون. أنا أحب الأرض هون يكون، بس أنا أحب القطار. يلا. شو هاي؟ هاي بتهمل. شو هاي؟ ليش هاي هيك بتهمل كتير يعني؟ ما مش عارفة ليش هيك بتهمل. خلصنا اللعبة هيك يعني؟ ولا خلصنا اللعبة؟ شوف شو هذا؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شو هيك؟ يا الله كيف نطلع فوق؟ صعب. كيف هيا نطلع فوق؟ يا حبيبي شو هذا اللعب؟ كيف شكلها؟ أعوذ بالله من الشيطان. ليه؟ كيف؟ ليش؟ يعني مش هلا لازم هيك نمشي. والله صح، نسيت أفكر نمشي حال والله نسيت. طيب هاي صح؟ بس مش مشكلة. يلا لا بطول. بطول ما تخلص. ممكن هي خلصنا الحمد لله. يلا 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 جاي جاي، هي وصلنا. يمكن خلصت اللعبة، يمكن. لا ليش؟ كيف؟ يا الله كيف هاي اللعبة؟ كيف؟ والله مش فاهم هاي اللعبة والله. oh my God كم درهم هاي؟ لا خلاص خليني فلوس، ما بدي اشتري هيك يعني، بس مش يعني. مش والله. يلا امشي، يلا يلا امشي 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 نطول. يلا امشي امشي. عشان خسرت مرتين احسن. يلا تمشي. هيك يعني okay. لا اوه الحمد لله احسن. بس ما في قطع، كيف هيك قطع سياطين قطع مش عارفة والله ليش هيك، كيف شكلي هيك قطع ويطيب مع في جناح يعني. شو هذا القطع كذا في مع الجناح. أعوذ بالله من الشيطان هو يعني مش عارفة هيك. لا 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 ليش؟ واو عارف من هاي الناس. مش عارفة ليش. طيب نحاول يا ما أخسر. كنت سهلة. لا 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 فوق ولا ما بحكي مع أصدقاء مش مشكلة. يعني يابا خلينا ننجح كمان. الحمد لله. إيه أعوذ بالله. شو هالناس مش عارفة الله أعلم يعني. هو هاي هاي ما بتموه صح ولا لا؟ هاي بتموه كيف يعني؟ هاي ما بتموه صح؟ ليه صوت عالي؟ يا حبيبي لا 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 صوت عالي يا الله يا الله تمام الله. شو هالصوت عالي؟ نسيت. يا خسرت تمام الله. مش مشكلة. لا شكرا ما بدي صوت عالي ليش؟ أحسن. يلا أخيرا نذهب. إيه يا الله. يا حبيبي فوق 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 فوق. ايوه يعني تمشي كيف؟ أوه. أحسن. يلا خليكي معي. شوي بس. يا الله. طيب خليني أكتب هاي. okay خلاص يلا. صعب جدا يا الله. يا سلام سلام. يلا يا حبيبي سلام. لا يا الله صعب يا حبيبة الله. خلاص هيك. يا الله. طيب مش مشكلة هيك، بس أنا لا أحب الناس أحكي، يعني تحكي مع اللي يعني مثلا تحكي أنا لا أحب. طيب يلا يلا أحسن هون أحسن، يلا يلا يلا. يلا بس هيك ساعات مش عارفة. سلام تقدر هاي ساعات. يا الله. طيب خليني نوقف الصوت. خلاص هيك أحسن. يلا وين وحش؟ هون. لا تعلق فيه. طول هاي. يلا يلا. إيه. لا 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 لا، شيطان رجيم. يلا يلا. لا يا الله صعب. لا شكرا. هذا كم دراهم يعني؟ أشوف كم دراهم؟ 60 دراهم هاي. طيب خلاص اشتريت. خلاص أنا عندي صار. يلا. أوف. أحسن. أحسن. سهلة. سلام سلام سلام. يلا يلا سلام. سلام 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 سلام. يا الله بدي أخلص، ليش هيك؟ لا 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 لا. أوف. سلام سلام سلام. يا الله سلام. هذا صعب. الحمد لله أخيرا. شو هذا صعب؟ يا الله شو هذا؟ كان بطول، كان هذا 15 دقائق خلصنا، بعد خلصنا اللعبة يعني يمكن. ليش أنا هيك تركز هيك؟ لما خلصنا اللعبة أوف الحمد لله الحمد لله خلصنا اللعبة أوف. شكرا جزيلا لكم. خلصنا اللعبة، كان صعب جدا. يلا bye، إن شاء الله خليني أعمل فيديو شي تاني. يلا bye.